السلام عليكم البنات، عندي لكم اليوم قصة صراحة زوينة ومشوقة عن الأم. يحكى أن هناك شجرة تفاح ضخمة، وكان هناك طفل صغير يلعب حول هذه الشجرة كل يوم. كان يتسلق أغصان الشجرة ويأكل من ثمارها، ثم يغفو قليلا لينام في ظلها. كان يحب الشجرة، وكانت الشجرة تحب أن تلعب معه. مر الزمان وكبر الطفل، وأصبح لا يلعب حول الشجرة كل يوم. في يوم من الأيام رجع الصبي وكان حزينا، فقالت له الشجرة: تعال والعب معي. فأجابها الولد: أنا لم أعد صغيرا لألعب معك، أنا أريد بعض اللعب وأحتاج بعض النقود لشرائها. فأجابته الشجرة: أنا لا يوجد معي نقود، ولكن يمكنك أن تأخذ كل التفاح الذي لدي لتبيعه، ثم تحصل على النقود التي تريدها. الولد كان سعيدا للغاية، فتسلق فتسلق الشجرة وجمع التي عليها وغادر سعيدا. لم يعد الولد بعدها، فأصبحت الشجرة حزينة. وذات يوم عاد الولد، ولكنه أصبح رجلا. كانت الشجرة في منتهى السعادة لعودته، وقالت له: تعال والعب معي. ولكنه أجابها: لا يوجد وقت لدي للعب، فقد أصبحت رجلا مسؤولا عن العائلة، ونحتاج لبيت يؤوينا. هل يمكنكم مساعدتي؟ آسفة، فأنا ليس عندي بيت، ولكن يمكنك أن تأخذ جميع أغصان تبني بها بيتا. فأخذ الرجل كل الأغصان وغادر وهو سعيد. كانت الشجرة مسرورة لرؤيته سعيدا، لكن الرجل لم يعد إليها، فأصبحت الشجرة وحيدة وحزينة مرة أخرى. وفي يوم حار من أيام الصيف عاد الرجل، وكانت الشجرة في منتهى السعادة. فقالت له الشجرة: تعال والعب معي. فقال لها الرجل: لقد تقدمت في السن، وأريد أن أبحر لأي مكان لأرتاح. فقال لها الرجل: هل يمكنك إعطائي مركبا؟ فأجابته: خذ جذعي لبناء مركب، وبعدها يمكنك أن تبحر به بعيدا وتكون سعيدا. فقطع الرجل جذع الشجرة وصنع مركبا، فسافر مبحرا ولم يعد لمدة طويلة. أخيرا عاد الرجل بعد غياب طويل، ولكن الشجرة قالت له: آسفة يا بني، لم يعد عندي أي شيء أعطيه لك. وقالت له: لا يوجد تفاح. قال لها: لا عليك، لم يعد عندي أي أسنان لأقطمها بها، لم يعد عندي جذع لتتسلقه. فأجابها الرجل: لقد أصبحت عجوزا ولا أستطيع القيام بذلك. قالت: أنا فعلا لا يوجد لدي ما أعطيه لك. قالت وهي تبكي: كل ما تبقى لدي جذور ميتة. فأجابها: كل ما أحتاجه الآن هو مكان لأستريح فيه، فأنا متعب بعد كل هذه السنين. فأجابته الشجرة: جذور الشجرة العجوز هي أنسب مكان لك للراحة. تعال واجلس معي لتستريح. جلس الرجل إليها. كانت الشجرة سعيدة، تبسمت والدموع تملأ عينيها. هل تعرف من هي هذه الشجرة؟ إنها أمك الحنونة التي ربتك وأرضعتك وعلمتك وسهرت عليك.